السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناة تعليمولوجي. طبعا أنا اخترت كتاب المعاصر في السلسلة ديك علشان أبدأ أشرح فيها الدروس الخاصة باللغة الإنجليزية English. طبعا فهنبدأ في السلسلة دي في سلسلة برايمري 6 الصف السادس الابتدائي في كتاب كونكت. طبعا أنا بشرح فيها الكلمات واشرح فيها الجرامر ونحل فيها الأسئلة اللي موجودة بشكل مبسط ونحاول نفهم المعلومة على قد ما نقدر. وطبعا لو في أي تعليق لحضراتكم أو أي ملاحظات يا ريت تسيبوها لي في التعليقات علشان نقدر نتناقش فيها ونوصل لأنسب شرح إن شاء الله يفيد أولادنا بشكل جميل وبشكل سهل إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يونت 7 الدرس الثاني الوحدة السابعة الدرس الثاني listen to. طبعا they loved animals هم كانوا بيحبوا الحيوانات. و language focus يعني التركيز اللغوي. نشوف الكلمات الجديدة. crocodile crocodile يعني تمساح. snake تعبان. hippo لازم ادوس على البي شوية. hippo اللي هو فرس النهر. falcon اللي هو الصقر. بابون اللي هو قرد البابون. monkey قرد. ibis اللي هو ابو منجل اللي هو احد الطيور المائية. rat اللي هو الفار. كمل الكلمات. wisdom اللي هي الحكمة. grain الاي والاي بقول عليها اي. grain حبوب. mummified اللي هو محنط. statues اللي هو التماثيل. pests آفات أو حيوانات ضارة. pets حيوانات أليفة. شوف بقى الكلمات. headings عناوين. seeds بذور. flower دقيق. difficult قسم الكلمة الموضوع يكون سهل وبسيط إن شاء الله. difficult صعب. mummies مومياوات. safe آمن. particularly especially CIA بقول عليها specially خصوصا. therefore من ثم. turtle السلحفة. knowledge الكي silent. knowledge يعني معرفة. dangerous يعني خطير. almost الاي بعدها ال بنطقها او. almost تقريبا. trick خدعة. afterlife الحياة الآخرة اللي هو بعد ما الإنسان ما يموت ويصحى طبعا اللي هي حياة البعث بعد الإنسان ما يموت. popular محبوب. common يعني شائع. decisions قرارات. شوف دلوقتي الأفعال. طبعا عندنا الأفعال في البريزنت في المضارع وأفعال في الماضي. الأفعال اللي في الماضي في الفعل عشان خاطر أجيب منه الماضي بحط له دي بنسميها أفعال منتظمة. يعني مثلا adore يعني بيحب بشدة. عايز أجيب الماضي إن هو كان بيحب بشدة بحط دي عفوا لأن هنا آخرها أصلا فبزود أنا دي بس. adored. mummify يحنط آخرها واي بس قبلها حرف الأف فطبعا بشيل الواي وحط دي لأن الأف هنا من الحروف الساكنة. ده كده mummified يعني حنط في الماضي. believe يعتقد. believed اعتقد. produce ينتج. produced أنتج. represent يمثل أو يوضح. represented مثل أو وضح. طبعا عندنا بقى في أفعال شاذة. يعني إيه شاذة؟ irregular يعني الفعل بيتغير شكله أو بشيل منه حرف أزود حرف وهكذا. kept يعني يحفظ أو يربي. kept يعني حفظ أو ربى. become
became teach taught الاي واليو بقول عليها او taught grow up grew up هنا غيرنا حرف الاو لاي fall over يسقط او يقع fell over يعني وقع طبعا الاي خليناها اي طبعا عندنا في كلمات مهمة او expressions تعبيرات important to هاملي look after يهتم بيه او يعتني بيه as well ايضا free of خالي من on a boat trip on a boat ride في جولة بالقارب boat يعني مركب او قارب everyday life everyday life يعني الحياة اليومية life الحياة و everyday اليومية keep birds as pets يعني بيربي الطيور كأنها ايه حيوانات أليفة لأن pets معناها حيوان أليف as well as بالإضافة إلى go hiking يذهب للتنزه thousands of آلاف من طبعا هنا guiding words اللي هي الكلمات السرشادية كلمة loved و pets طبعا بيجيب أهم جمل في الكلمات اللي موجودة في الليسن في الدرس وبيكون الجمل أهم جمل فيها من خلال الكلمات اللي احنا حفظناها The ancient Egyptians المصريين القدماء loved كانوا بيحبوا animals الحيوانات and kept many as pets وكانوا بيربوا كتير منهم as pets كحيوانات أليفة farmers in ancient Egypt الفلاحين في مصر القديمة ancient Egypt مصر القديمة needed cats كانوا محتاجين القطط to kill the rats علشان يقتلهم الفئران which wanted to eat grain اللي كانت عايزة تاكل الجرين اللي هي الحبوب the ancient Egyptians المصريين القدماء loved falcons كانوا بيحبوا الصقور falcon اللي هو الصقر زي ما قرناها فوق في الكلمات and the Ibis اللي هو أبو منجل which represented wisdom اللي كانت تمثل wisdom يعني الحكمة today اليوم people in Egypt الناس في مصر keep animals like cats بيربوا الحيوانات زي القطط fish سمك turtles سلاحف and birds والطيور طبعا دي كانت الكلمات مهم جدا احنا نراجع عليها كويس قوي نشوف دلوقتي الليسننج الدرس اللي احنا طبعا الجمل علشان نعود نفسنا على القرايه هنقرا الكلمات مع بعض ونترجم مع بعض ان شاء الله يكون الموضوع سهل وبسيط What was the ancient Egyptians favorite animal ماذا كان الحيوان المفضل للمصريين القدماء شايفين الترجمة يبقى أنا ببدأ من الاسم الأول مش بقول الصفة الأول The ancient Egyptians loved animals and kept many as pets المصريين القدماء كانوا بيحبوا بالحيوانات وكانوا بيربوا الكثير كحيوانات أليفة They particularly adored cats هم خصوصا كانوا يعشقهم أو كانوا يحبهم بشدة القطط and there was وكان يوجد a cat in almost every house وكان يوجد قط أو قطة في كل بيت في الغالب كل بيت في الغالب أو في الغالب في كل بيت The ancient Egyptians believed that cats looked after them المصريين القدماء كانوا يعتقدوا ان القطط بتهتم بيهم and kept them safe وبتخليهم في امان keep safe يعني يخلي حاجة في امان يخلينا في امان يخليهم في امان لان them هنا عايدة على المصريين القدماء they were also good pets because they cleaned themselves and kept the house free of pets هم كانوا أيضا حيوانات أليفة جيدة لأنهم كانوا ينظفون أنفسهم ويجعلوا البيت عفوا فاضي من الحيوانات أو الآفات الضارة مفهوش يعني آفات ضارة زي لايك هنا معناها زي الفئران rats and snakes والثعابين This was particularly important ده كان بشكل خاص مهم جدا for farmers للفلاحين who produced a lot of grain اللي كانوا بينتجوا هو هنا عايدة ايه معناها اللي لأنها بتتكلم عن الفارمرز
فلاحين، فطبعا انسان بعوض عنه بقول كلمة اللي عندنا في الانجليش اللي هي هو طالما بتكلم عن انسان. اللي كانوا بينتجوا كثير من a lot of كثير من grain يعني الحبوب. The rats didn't eat the grain. الفئران كانت لا تأكل الحبوب because the cats ate the rats. لأن القطط كانت تأكل الفئران. طيب what other animals did the ancient Egyptians keep؟ ماذا أو ما الحيوانات الأخرى التي المصريين القدماء كانوا بيربوها؟ as well as cats بالإضافة للقطط many people kept monkeys and baboons. كثير من الناس كانوا بيربوا قرود وقرود البابون. some people even kept crocodiles, hippos and lions. بعض الناس حتى كانوا بيربوا التماسيح وفرس النهر والأسود which were dangerous التي كانت خطيرة and difficult to look after وكان صعب ان نهتم بيهم او صعب الاعتناء بيها. they weren't popular pets يعني هما ما كانوش pets يعني حيوانات أليفة معروفة او مشهورة او محبوبة. طبعا هنا popular pets يعني حيوانات محبوبة. طيب did the ancient Egyptians keep birds as pets as well؟ هل طبعا did لما تيجي في الأول معناها هل المصريين القدماء ربوا الطيور كأنها حيوانات أليفة برضو أيضا؟ yes they did. أيوة طبعا هم عملوا كده. the ancient Egyptians loved birds too. المصريين القدماء كانوا بيحبوا الطيور أيضا especially falcons and the apes خصوصا الصقور وأبو منجل which represented wisdom الذي كان يمثل represented يعني يمثل wisdom يمثل الحكمة. there are thousands of mummified ibis in Saqqara alone يعني يوجد آلاف من الحيوان أبو منجل المحنط في سقارة منطقة سقارة وحدها. all these pets weren't only important for the ancient Egyptians everyday life. كل هذه الحيوانات الأليفة كل هذه الحيوانات الأليفة weren't only important لم تكن فقط مهمة للمصريين القدماء for the ancient Egyptians المصريين القدماء everyday life حياتهم اليومية everyday life قلنا الكلمات دي. they were also important in the afterlife هم أيضا كانوا مهمين في الحياة الأخرى اللي هو الحياة بعد الموت afterlife. it's therefore ولهذا common to find mummified pets and statues ولهذا إنه من الشائع إن احنا أن نجد mummified pets حيوانات أليفة محنطة and statues وتماثيل of animals in the tombs من وحيوانات وتماثيل من الحيوانات أو تماثيل حيوانات تماثيل من الحيوانات في المقابر tombs يعني المقابر. طبعا باقي آخر حتة في القطعة what animals are popular pets in Egypt today الحيوانات الأليفة المشهورة في مصر دلوقتي. طبعا today cats are still popular pets in Egypt اليوم القطط ما زالت ما زالت still يعني ما زالت popular مشهورة أو معروفة pets in Egypt حيوانات أليفة معروفة أو محبوبة في مصر. other animals that people keep today include حيوانات تانية الناس بيربوها اليوم ممكن يكون منها turtles, fish and birds السلاحف والسمك والطيور which are of course much smaller اللي هي بتكون بالطبع of course يعني بالطبع of course much smaller أصغر and easier وأسهل to look after than baboons and crocodiles إن احنا نهتم بيها أو يهتموا بيها من القرود البابون والكروكودايلز. طبعا ده كان الليسننج وأهم قطع أهم جمل في الدرس بالنسبة للكلمات دي. نشوف مع بعض الدرس الثاني.